Hello everyone, I am Zainab Shaib. I'm a reporter here for Channel 11. I'm just going to give a quick update in Arabic on what the governor Mike DeWine discussed earlier about the coronavirus updates, and numbers from Lucas County Health Department as well. So for those of you who are just tuning in, I'm going to do a quick brief translation in Arabic for the non-English speakers. Our Jensen Struck just got done giving her update in English, and our Roxana Elias got done with her update in Spanish. So if you're looking for either of those videos as well, you can head over to our Facebook page, and both of those videos will be posted for those languages. And of course, if you are looking for the Arabic translation, I am going to give you an update right now. And if you don't speak Arabic and you just want to learn Arabic, or you wanted to watch this video, you're more than welcome to as well. So I'm gonna start translating in Arabic. Thank you. أول شيء بدي أقول عن الأرقام، النمرة قد إيه كم شخص عندهم الكورونا فيروس بأوهايو. وكمان إذا حدا عنده سؤال فيهم يسألوني وعلى ال comments وأنا رح جاوبهم. بس أول شيء بدي أقول لكم عن الأرقام. في 13609 أشخاص عندهم الكورونا فيروس بأوهايو، ويمكن عم بيقولوا يمكن في 508 أشخاص عندهم الكورونا فيروس كمان. ف إذا بنعد هالأرقام لل 13000 بيصيروا 14117 أشخاص عندهم الكورونا فيروس بلوكاس County، أو عفوا بأوهايو، مش لوكاس County. بس كمان في 584 أشخاص ماتوا من الكورونا فيروس بأوهايو، مش بلوكاس County، بأوهايو. بتذكركم لأن أنا غلطت. وعم بيقولوا إنه يمكن في 26 أشخاص كمان يمكن ماتوا من الكورونا فيروس. وإذا عدينا ال 26 بيصيروا 610 أشخاص ماتوا بأوهايو من الكورونا فيروس. عم بشوف إنه في سؤال. Hi Elizabeth, how are you? Thank you for joining in. I see that you have a concern about the stimulus check for the SSI. It's just a matter of time. It's going to be in a little bit. They're saying by the end of the month, probably next week, is their guess. I wish I had the exact date for you, Elizabeth, but for right now, they are saying that it should come shortly in the next week or so, hopefully. All right. Well, thank you so much for joining in. I really appreciate it, Elizabeth. Thank you. And for all those that are watching right now, too, I really appreciate it. Hello, Pam. How are you? I'm going to carry on back to Arabic for the non-English speakers as well, but whatever language, you're more than welcome to ask me a question and I will answer as well, the best that I can. مثل ما بقلكن، في 610 أشخاص بأوهايو ماتوا من الكورونا فيروس. وهلا في فوق ال 2000 أشخاص فاتوا بالمستشفى. أكيد مش الكل رح يروح على المستشفى إذا عندهم كورونا فيروس، بس إذا ما فيكم تتنفسوا، ساعتها فيكم تروحوا على المستشفى. بس لحديت هلا في 2882 أشخاص فاتوا من المستشفى من وراء الكورونا فيروس. بس الحمد لله بعدهم عايشين. هلا الأرقام من لوكاس County. لحديت هلا عم بيقولوا في 832 أشخاص عندهم الكورونا فيروس على الأكيد، ويمكن في 32 كمان عندهم الكورونا فيروس، بس بعد عم بيشوفوا إذا عندهم بالأكيد. بس لحديت هلا في فوق ال 800 بلوكاس County عندهم الكورونا فيروس. وحديت هلا في 49 أشخاص ماتوا من الكورونا فيروس. هلا اللوكاس County Health Department ما عطونا ارقام جديد مين مات اليوم وهيك قصص وقد ايه عمرهم. So بعدنا ناطرين ليقولوا لنا. بس لحديت هلا بس قالوا لنا انه في 49 اشخاص ماتوا من الكورونا فيروس بلوكاس County. Okay، وكمان بدي اذكركم اذا عندكم سؤال فيكم تقولوا لي بال comment، او اذا حابين تبعتوا لي private message فيكم تبعتوا لي message. اسمي زينب شعب على ال professional Facebook page، فيكم تعملوها وانا رح اجاوبكم قد ما في الكل جوابكم وسؤالكم بال message كمان. Okay، اليوم بديش اخذ كتير وقت اليوم لان ما حكي كتير الحاكم مايك دوواين، بس حكي انه بده يفتح، بده يفتح، بس ايتم بده يفتح؟ May 1st رح يفتح، بس اكيد رح تكون شوي على مهله، واكيد ما رح تكون مثل حياتنا قبل الكورونا فيروس قال اكيد. لحتيت هلا انه عم بيقول ان العراس، baseball، football، كل هالجو الكل مجمعه شيلوه من راسكم. قال انه هاي اخر همه، اخر همه بده يصير في جو كبير مثل football games وال baseball. يمكن اخر الصيفيه بيصير، بس لحتيت هلا قال ما بيفكر فيها. اهم شيء عنده اياه بده يفتح ال businesses، اهم شيء للعالم يبلشوا يشتغلوا كمان. بس بده يأكد انه اذا قدرانين يشتغلوا يفتحوا ال businesses، اذا ال businesses عندهم شغيله، كم شغيله بدهم يشتغلوا، لان اكيد ما فينا نجمع كتير. اذا عندهم كميمات للشغيله، اذا عندهم كفوف لشغيله، بدهم يأكد. فعشان هيك بده يفتح، بس رح يفتح شوي شوي على مهله. وكمان بالنسبة للمستشفيات، قبل الكورونا فيروس اجيت وقفوا العمليات الصغار، مش كبيرة كتير، مثلا المي الزرقاء مثلا، وقفوا العمليات. بس لحديت هلا قال شوي شوي بده يرجع يخلي الناس يعملوا العمليات الصغار. هلا اكيد الكبار، الكبار العمليات مثلا عملية القلب ما وقفن ابدا. So في كان ناس يعملوهن، بس للناس انه بيجوا او in and out patient، رح يرجع يفتحون، فالناس فيهم يرجع يعملوا العملية مرة ثانية، العمليات الصغار يعني. So هاي جديدة، قال اليوم الحاكم مايك دواين. وبالنسبة لل retail stores، في كتير عالم عم بيسألوني بدنا نروح على المول، بدنا نروح على shopping، بس لحديت هلا ما قالنا اذا بده يفتح May 1st، ما قال. بس اكيد بده يفتح. اصلا ما سكروا السوق الخضره الاكل، بس عم بيقول انه لازم نلبس الكمامات والكفوف وبعدوا عن بعض مترين، بس تروحوا تسوقوا على تجيبوا اكل للغراض للبيت واكل وشرب او هيك. بس بالنسبه لل shopping، بالنسبه للمولات، لحديت هلا ما قال. فاكيد انا رح اطلع كل يوم واقول شو بيصير غير باوهايو. حديت هلا ما قلنا. So بدنا نطول بالنا بس شويه. بس كمان في كتير ناس عم بيسألوني، واصلا قال الحاكم مايك دواين اليوم بالنسبة للشعر وضفير، ال salons وال barbers وهيك، الموضوع صعب شوي. قال هو بده يفتح، هو عارفين انه في كتير ناس بدهم يزبطوا حالهم، بس هو خايف يفتح الصالونات وهيك قصص، لان اكيد الكوافيرة او الكوافير رح يكون حدكم، فكتير خطر اذا هن يكونوا حدكم، لان بتصير الانتشار الكورونا فيروس اكبر وبينزل كل شيء اشتغلنا فيها ليوقف الانتشار الكورونا فيروس. ف لحديت هلا ما قال اي يوم بدهم يفتحوا الصالونات، بس اكيد اني رح لكم، بس هو بده يفتح بس خايف شوي. فخلينا نشوف اذا في عنا سؤال. رح وقف هون وجاوبكم اذا في عنا سؤال. خلينا نشوف. Hi سيلين، السؤال انت قلتي لي عن ال stimulus checks، ما وصل لك ال stimulus check. هلا حسب انت كيف عملت ال tax، عملتيها بالبريد ولا ب direct deposit؟ لان اذا عملتيها بال direct deposit تقريبا الكل وصلوا لهم ال stimulus check، بس ال taxes اذا عبيتهم انه بدهم اياهم المصاري يجي بالبريد رح ياخذ وقت شوي. بس تقريبا اللي ناس قالوا انه direct deposit وصلوا لهم هلا. واصلا بالموضوع ال stimulus check بدي اقول لكم انه عم بيفكر الحكومه يبعث لنا بعد مره stimulus check، ان شاء الله يبعث لنا بعد مره stimulus check، بس مش على الاكيد، عم بيفكروا فيها لان في كثير عالم ما عم بيشتغلوا. ف اكيد بس يقولوا لنا اني رح لكم، بس بيشتغلوا فيها الموضوع ال stimulus checks. بس اذا ما وصل لك ال stimulus check يمكن حسب ال taxes انت شو عبيته، اذا عبيتوها بال direct deposit او اذا عبيتوها بيجوك بالبريد. هلا اذا عندكم SSI او SSA رح ياخذ وقت كمان، يمكن اخر الشهر يعني بعد جمعة ان شاء الله بيجيكم. Hello, Muhammad. How are you? Thanks, Pam. Okay, هلا ما عم بشوف سؤال تاني، فرح كفي الموضوع اليوم. وكمان اذا بدكم تسالوني شيء حطوا لي comments وانا رح اجاوبكم. وكمان اذا ما لحقت رح بعتوا لي رساله. اسمي زينب شعيب، انا صحفيه بال canal 11، وانا رح جاوبكم قد ما في بعد ال Facebook live كمان نفس الشيء. Okay، و so كنا عم بقول عن نسبة الصالونات انه ما بيعرفوا اي يوم بالضبط بدهم يفتحوا، بس اكيد بدهم يفتحوا، بس ايتم ما بنعرف. وكمان نشوف قلت لكم عن ال stimulus checks كمان سيلين كان عندها سؤال. فاللي عملوا direct deposit لازم يكونوا وصلهم هلا، اذا ما وصلكم حسب عملتوها بال tax، فاذا ما وصلتهم هلا يمكن عبيتوها ال tax بالبريد، so انطروا شوي وبيجوكم بالبريد ان شاء الله. في كتير عالم عم بيسالوني بالنسبه الكنيسه والجامعه اذا رح يفتحوا. حاطلي هلا حطيت هلا الحاكم مايك دواين ما قال ايتم رح يفتح الكنيس والجامع، بس في كتير كنايس والجامع عم بيعملوا services online على الفيسبوك، so فيكم تحضروهن على الفيسبوك لحديت هلا. خليكم تأمنوا عن حالكم وما تظهروا كتير. وبعدين بدي اقول لكم ب Lucas County اذا بدكم تفحصوا حالكم في 4 محلات فيكم تفحصوا حالكم، هي بلاش، بس اهم شيء بدكم تعملوا موعد، ما فيكم تروحوا هيك، لازم تعملوا موعد. وبال comments انا رح احط لكم link ل تروحوا تعبوها اذا حاسين حالكم بدكم تفحصوا حالكم للكورونا فيروس. اول محل فاتحين من 3 ايام هلا بال Rite Aid بال Holland، Holland بال Airport Highway فاتحين وبياخذوا الناس ليفحصوا للكورونا فيروس. والتاني محل رح تفتح بكره ب Toledo Metro Parks Hawkins Farmhouse كمان. والتنين رح يفتح محلين، Nexus Healthcare Association وكمان Navarre Park Healthcare Center، هول رح يفتحوا التنين. So اذا بدكم تفحصوا حالكم للكورونا فيروس، بس اهم شيء بدكم تعملوا موعد بالاونلاين، وكمان هي انت رح تعملوها، انت رح تفحصوا حالكم. بس توصلوا على ال parking lot ما تنزلوا من السيارة، خليكم بقلب السيارة، ورح يعطوكم مثل cotton تيج او like Q-tips، بتمسحوا تمكن فيها، وبعدين بس تمسحوا تمكن فيها بدكم تحطوها بالمرتبان. وبعدين في اكيد في pharmacy ات الناس بيشتغلوا بتعطيهم اياها، وبعدين من يوم يومين تقريبا رح يلكم النتيجه للكورونا فيروس اذا عندكم الكورونا فيروس او لا. فبدي اعيد بعد مره وين فيكم تفحصوا حالكم. اول محل فتح من يومين، هي بال Rite Aid بال Holland بال Airport Highway. تاني محل رح تفتح بكره هي ب Toledo Metro Parks Hawkins Farmhouse، و بالتنين رح يفتح محلين، Nexus Healthcare Association و Navarre Park Family Healthcare، رح يفتحوا التنين. بس غير هيك ما قال كتير موضوع الحاكم اليوم، بس بيذكرنا انه بده يفتح الشهر اول يوم الشهر الجاي، واذا لو فتح لازم مفروض نلبس كمامات وكفوف بايدينا كمان. ف نذكروا كتير انه هالكمامات حماية لغيركم كمان. فإذا ما عندكم كمام like surgical mask، فيكم تستعملوا إيشارب أو بلوزة تغطوا تمكن. أهم شي بتغطوا تمكن ومنخاركم، وهي بتكون حماية لغيركم ولإلكم كمان. أحسن من بلا شي، يعني بتظهروا بلا شي. وأكيد بس تيجوا من البيت، بس تخلصوا بتشتروا أغراضكم، تغسلوا إيديكم، تشيلوا الكمامات. وهالكمام فيكم تستعملوها، بس أكيد بدكم تحطوها بالغسالة، تغسلوها دغري. وقبل ما تيجوا تغسلوا ايديكم، وبعد ما تيجوا تغسلوا ايديكم، اهم شيء كمان. بس بدي اشوف اذا في سؤال غير هيك. وكمان اذا ما حابين تسالوني سؤال بال comment، فيكم تبعتوا لي رساله. اسمي زينب الشعيب، وانا رح اجاوبكم قد ما في السؤال عندكم. For those of you who are just joining in, I am Zainab Shaib. I'm a reporter here for Channel 11 News, and I'm just giving a quick update in Arabic for the non-English speakers of what the governor spoke on for the coronavirus updates and some Lucas County updates, as well as the numbers keeps on getting higher and higher every day. Our Jensen Strock just got done giving an update in English, and our Roxana Elias got done giving an update in Spanish as well. So if you're looking for either of those videos, you can head over to our Facebook page. Both of those are still posted. But for those who are speaking Arabic, I am going to translate more information for you guys. But other than that, thank you for tuning in. And if you want to keep on watching and learn a thing or two about Arabic, you're more than welcome to watch. But I'm going to keep on going in Arabic just for a couple more minutes. I'm just going to wrap up. So thank you so much for tuning in. So بدي ارجع اقول الارقام، كم شخص عندهم الكورونا فيروس. في 13609 اشخاص عندهم الكورونا فيروس، ويمكن عم بيقولوا انه في 508 اشخاص عندهم الكورونا فيروس، بس مش على اكيد. فاذا فحصوهم وقالوا انه عندهم الكورونا فيروس، رح يصيروا 14117 اشخاص باوهايو عندهم الكورونا فيروس. و هلا حتيت هلا عم بيقولوا انه في 584 اشخاص ماتوا على الاكيد من الكورونا فيروس. هلا في 26 اشخاص ماتوا معقولة من الكورونا فيروس. so اذا عديناهم كمان رح يصيروا 610 اشخاص ماتوا من الكورونا فيروس باوهايو. وكمان ب Lucas County في 832 اشخاص عندهم الكورونا فيروس. ولحديت هلا في 900، sorry، عفوا، 49 اشخاص ماتوا من الكورونا فيروس. ال Lucas County Health Department ما بعثوا لنا مين مات اليوم وعمرهم وشو كانوا الجنسية تبعيتهم، ما قالوا لنا اليوم. so انا بعدني ناطريتهم ال results، النتيجة. واكيد بكره رح اطلع، بنطلع كل يوم و بنحاول قد ما فينا نقلكم شو بيصير بهالولاية. فإذا ما في حدا عنده سؤال تاني، رح سكر ال Facebook live. بس أنا حابة أقلكم إنه في كتير عالم بدهم يصوموا بكره، so بدي اقول لكم رمضان مبارك وتنعد عليكم ان شاء الله. وغير هيك ما في سؤال تاني، فان شاء الله بشوفكم بكره مثل هالوقت الساعة 8 عم نطلع. فشكرا كتير ونشوفكم على بكره ان شاء الله. bye bye.